درجات، يرفعهم درجات. هلم جرا الى صحابة الامام علي بن ابي طالب. ميثم التمار هذا الرجل اللي بلغ الحال بيه خلوا على المشنقة ويحدث بفضائل علي بن ابي طالب. قبر الى الان مشيد، كان قبره سابقا قد بناءه مو هالقد وجدد الان قبل 2 سنين. هذا قريب من مسجد الكوفة للذاهب للنجف عن يساره، فالقبر مشيد يعرفه الناس. هذا قبر ميثم التمار. كميل ابن زياد النخعي هذا اللي الان هو قبره صار ورا المنطقة يسموها منطقة الحنانة. هذا انقتل الحجاج بن يوسف الثقفي الى قبر مشيد. يعني ذول اهل العلم تلقى قبورهم مشيدة ما تضمحل نهائيا ما ذلك الا لعلمهم. ومما يزيدك برهانا على ذلك ما لحبيب ابن مظاهر الاسدي من مكانه. حبيب ابن مظاهر تشوف افرضوا له قبر واحدة مو ويا الشهداء. ليش؟ مفروض هم كلهم شهداء، ليش حبيب تلقاه واحدة منفرد؟ لان الى منزل انه علم، عنده علم. لان صفات الخير شتى في البرايا وقد جمعت بانصار الحسيني. هم بالشهادة متساويين لكن بالعلم طبعا العالم يحترم اكثر من غيره. لان هذا كان وبالرغم انه له صحبه الامام علي وحضر حروبه، حضر حروب الثلاث يعني الجمل وصفين والنهروان، هو حضر هذا. حبيب قاتل قتال الابطال. وفي اليوم وجه للامام علي سؤال، قال له حبيب؟ قال له نعم. قال له ما يزين المرء الانسان شنو اللي يزينه بالحياة؟ قال له العلم والحلم والشجاعة. هم يكون عالم ويكون حليم، مو يغضب بالعجل، لا حليم عنده حلم وبعد وشجاع. قال له احسنت وكلها قد جمعت فيك. يعني انت هم عالم وهم حليم وهم شجاع، وبقيت خصلة رابعة ستنالها. قال له وما هي؟ قال له الشهادة. تحصل مو الشهيد. زين كان الامام علي مذكرة بالحديث. صارت واقعة الجمل وحارب ما انقتل، صارت واقعة الصفين وحارب بها وما انقتل، صارت واقعة الخوارج واقعة النهروان وما انقتل. والامام علي قال لا تقاتل الخوارج من بعدي، زين ختم باب الحرب مع الخوارج. فاذا اجى الامام قال له سيدي يا امير المؤمنين، انت تقول ترزق الشهادة وبعد ما عندك شيء، انتهت حروبك الثلاث، فاذا متى استشهد؟ يمتى حصل الشهادة؟ قال لا تعجل لا تعجل، سوف تقتل ما بين يدي ولدي الحسين بارض كربلاء. تقتل بارض كربلاء بين يدي ولدي الحسين، وتكون شهادتك بين يدي ولدي افضل من شهادتك مع اصحابي. لان واضح ان من نصر الحسين نصر الله، نصر رسول الله. السلام عليكم يا انصار الله وانصار رسوله وانصار امير المؤمنين وانصار الحسن وانصار الحسين وانصار الاسلام. طبتم وطابت الارض التي فيها دفنتم وفزتم فوزا عظيما، فزتم فوزا عظيما. بقى حبيب بن مظاهر يرتقب الفرصة مالت الشهادة مال كربلاء. ونزل الحسين ارض كربلاء. الدربندي باسرار الشهادة يقول صار الحسين ينظم النظام مال نظام الرايات، كون يعقد الرايات عنده 12 راية وزعها على اصحابه. فلان راية فلان راية، وزع 11 راية وبقيت راية واحدة. قام رجل صاح يا ابن رسول الله اعطنيها.
انا احملها. قال له انك الى خير، لكن هذا الها رجل الراية هذه، لهذه الراية رجل يركزها في صدور الاعداء، وساكتب اليه يأتي ان شاء الله. قال له من؟ قال له حبيب بن مظاهر الاسدي. قال كفء كريم. اهل الكوفة لما بانت الخيانة منهم على مسلم بن عقيل، حبيب بن مظاهر اخفوا عشيرته، مسلم ابن عوسجة اخفوا عشيرته، لان عبيد الله بن زياد اخذ يلاحق الاكابر وينكل بهم. بالفعل حبيب كان خارج البلد وعشيرته خافيه، والحسين نزل كربلاء وكتب كتاب الى حبيب. بسم الله الرحمن الرحيم. من الحسين بن علي بن ابي طالب الى الفقيه النجيب حبيب، اما بعد فقد بانت الخيانة من اهل الكوفة، كما غدروا بابي سابقا وباخي لاحقا، فان كنت تريد الشهادة وتفوز بالسعادة اني نزلت ارض كربلاء، لا تقصر عن نصرنا ما استطعت. لما خلص الكتاب وختم صاح الى عبد من عبيده، قال له خذ هذا الكتاب وانطلق به الى الكوفة وسلمه الى حبيب بن مظاهر. اخذ الكتاب. صدفة قبل ان يطرق الباب حبيب كان يتغدى، طعام الغداء امامه يتغدى، بالاثناء انسحب، تأثر نفسيا بلا سبب، ترك الطعام، وزوجته كانت واقفة على راسه تروح لها تغسيله، فتصور هذا امتنع من الطعام وتأثر. قالت له ما بالك ليش بطلت الطعام؟ ما اجابها. اتفد امتعاض نفسي صار عنده. هي تفألت بكلمات، قالت له ان صدق ظني الان يأتيك رسول من الحسين. قالت له ان صدق ظني الان يأتيك رسول من الحسين. خلصت كلامها واذا بالباب تطرق. قام حبيب وذاك دخل للدهليز، سلم الكتاب، قرأ الكتاب، تحادرت دموعه على خده. قال افديه بنفسي ومالي. قل له على الاثر، انا على الاثر، لابد ان اتي وراءك. وهذا مضى. خرج واجه حبيب، قالت له انا سمعت بما حدثت به الرسول. قال اسكتي لا يشعر بسرنا احد، اسكتي لا يشعر بسرنا احد. قالت له وكأنك لا تريد ان تمضي الى نصرة الغريب ابي عبد الله. هو اختبر كلامها، قال انك تبقين ارملة من بعدي. قالت دعني اكل النوى وامضي الى نصرة الغريب ابي عبد الله الحسين بن علي. ودع زوجته وودع اولاده، اكبر اولاد القاسم عمره 12 سنة، 3 اولاد كان عنده، وقال للعبد، قال له اطلع الى البستان الفلانية وانتظرني هناك. هو بعد ما ودع عياله وداع مفارق عازم على ان يضحي بنفسه دون الحسين، وخرج ترك يعني رئاسة، رجل رئيس قبيلة، رئيس بني اسد هذا معروف، ترك زعامته وترك لذائذ بالحياة وصار يطلب معانقة الحور العين. واذا قارب العبد واقف قدام الفرس يخاطب الجواد، يخاطب الفرس، ايها الجواد لئن لم يأتي صاحبك ويركبك انا اركبك وامضي الى نصرة الحسين بن فاطمة. هذا لما سمع حبيب بكى، وجه بوجهه الى جهة كربلاء، صاح ابا عبد الله العبيد تريد مؤازرتك فكيف بنا؟
ثم ركب الجواد قال له انصرف انت حر لوجه الله. قال له الى اين امضي؟ ايسرك ان تمضي الى الجنة وانا امضي الى النار؟ لا والله لا يكون ذلك ابدا، بل امضي معك الى نصرة الحسين. فاقبل حبيب ومعه العبد يجدان السير الى ان وصل الى ارض كربلاء يوم 8 من المحرم. والحسين جالس ما بين اصحابه، واذا بحبيب اقبل. فقالت زينب سألت، شافت ارتباك وضوضاء شكو، سألت علي الاكبر من الذي اتى؟ فقال هذا حبيب بن مظاهر قد اقبل لنصرتنا اهل البيت. نزل من فرسه سلم على الحسين قبل يده، قال لعن الله غادريك. بعد ما جلس استأذن من الحسين ان يمضي ليسلم على بنات الرسالة. فالسلام لزينب واخوات زينب. قام الحسين وامر ولده علي الاكبر قال له بني امضي الى عمتك زينب وقل لها هذا حبيب يريد السلام عليكن معشر بنات رسول الله محمد. اقبل علي الاكبر الى عمته، قامت اتزرت بازار امها فاطمة، تجلببت بجلبابها، لاذت بالخيمة، ورجع الى حبيب. رجع اذن له، جاء صاح السلام عليكن يا بنات رسول الله. ثم قال لوجدك يا زينب يوم تحملين على بعير ضالع ورأس اخيك الحسين امامك، وكأني برأسي هذا معلق بلبان الفرس تضربه بركبتيها. فعند ذلك ضربت رأسها بالخيمة بعمود الخيمة وقالت بهذا اخبرني اخي البارحة، لوددت ان اكون عميا. حبيب يرى اخي من الشيلة وعمل بقلبي من يزيلة. لا تشوفني وانا يا ذليلة. عند ذلك عز السيف في وجهها، قال لعنه منك عينا. يا للشيم هذا محلكم، يا على الشيم هذا محلكم، للمعزمة تفخر امامكم. شنو العذر يكرم منكم تخلون بالذل حرمكم. نادى يا زينب بشري، نادى يا زينب بشري، ودموعها من العين تجري. دون ابو اليمة لفد عمري، حكم الحمام عليكم ان تعرضوا. يا الله نسألك وندعوك بمحمد وعترته الطاهرين، من على جميع المرضى بالشفاء والعافية، وفقنا لمراضيك يا الله، جنبنا معاصيك، آمنا في اوطاننا، لا تسلط علينا من لا يرحمنا. المؤسسين لهذا المأتم تقبل اعمالهم، والى اموات المؤمنين جميعا رحم الله من